بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين، مشاهدين قناة وصفات تي. النهاردة معانا وصفة سهلة وبسيطة جدا لعلاج الكحة وطرد البلغم وتنقية الصدر وعلاج الجهاز التنفسي. معانا النهاردة حاجة بسيطة جدا. النهاردة معانا لبان الذكر، معلقة صغيرة لبان ذكر، ومعانا كوباية مية مغلية. ازاي هنستخدم أحبائي المشاهدين لبان الذكر لطرد البلغم وعلاج الكحة وتنقية الجهاز التنفسي؟ كل اللي هنعمله ان احنا هنجيب معلقة الصغيرة دي بتاعة لبان الذكر وهنضيفها للمية المغلية بالطريقة دي، وهنقلبها بالطريقة دي. كل اللي نعمله أحبائي المشاهدين إن إحنا هنغطي كده الكوباية بتاعتنا لمدة 10 ساعات. يعني ممكن نعملها مثلا من الصبح ونشربها بالليل، أو إن إحنا نعملها من بالليل ونشربها الصبح على الريق. ممكن أحبائي المشاهدين إن إحنا بعد ما نصفي الخليط بتاعنا ممكن إن إحنا نضيف له معلقة عسل نحل صغيرة. وصفة جميلة جدا ومفيدة جدا علشان الكحة وطرد البلغم وعلاج الجهاز التنفسي، خصوصا وإحنا في فصل الشتاء. وما تنسوش أحبائي المشاهدين إن وصفتنا النهاردة مع لبان الذكر ممكن إن إحنا نطحنه في كبة الخلاط، أو ممكن نستعمله كده صحيح زي ما هو. وما تنسوش أحبائي المشاهدين إن لازم نسيب كوباية المية مغلية مع معلقة صغيرة من لبان الذكر لمدة 10 ساعات، وتكون كده متغطية لمدة 10 ساعات علشان المية تاخد كل الفيتامينات وكل الحاجات الصحية والمفيدة اللي في لبان الذكر. في نهاية حلقتنا النهاردة بنتمنى نكون أفدناكم، وبنتمنى نكون قدمنا لكم فيديو تستفيدوا منه. في نهاية حلقتنا النهاردة فضلا وليس أمرا الضغط على الجرس والاشتراك في القناة والضغط على لايك وشير علشان يوصلكم كل جديد من قناة وصفات تي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.